السلام عليكم أعزائي الطلبة. درسنا اليوم أصوات الحروف بالحركات، حركة الفتح، وأصوات الحروف بحركة الضمة، وأصوات الحروف بحركة الكسرة. هسه ناخذ أول خطوة أصوات الحروف حركة الفتحة. جاي نلاحظ الحروف أمامكم، الحروف قدامكم، فوق الحرف تصير حركة فتحة: A B T ث ج ح خ د ذ ر ز س ش ص ض ط ظ ع غ ث ق ك م ن ه و ي. هسه عندنا الخطوة الثانية أصوات الحروف حركة الضمة: أو بو تو ثو جو حو خو دو ذو رو زو سو شو صو ضو طو ضو عو غو فو قو كو لو مو نو هو و يو. هسه عندنا الخطوة الثالثة أصوات الحروف حركة الكسرة: إي بي تي ثي جي حي خي دي ذي ري زي سي شي صي ضي طي ضي عي غي في قي كي لي مي ني هي وي إي.